السلام عليكم. تعالوا شوفوا، سبحان الله، والله كارثة، والله العلي العظيم شباب، لا اله الا الله. شوفوا هاي البيضة، هاي فقسة، اني سحبت منها بيض، تدرون منها هذا البيض فاسد، اسحبه، ما عندي بيض اصطناعي، خليت جوا هذا وجبت الارفلي اللي جوا البلاط، تدرون كل زين، سولف لكم انا القضية. وهذا هم خليت يمه بيضة حتى تقف عليه على مك هذا. ابتدي اسقكم ليش جبته امس، فخليت فرخ هنا وخليت البيضة وياه من ذني الفاسدات. هسه سبحان الله لقيت البيضة مفكسه، ها طالع فرخ، شوفوا. الله يا الله، يعني هذا لازم نرجع له، نرجع له ونخليه هنا، نخليه هنا. هذا شوية زين، ها زين. هذا هسه الحلقة، هذا حط له حلقة هذا. وهاي بيضة هسه هاي فازة نخليها، شوفوها هسه هاي، سبحان الله رب العالمين. شوف شوف هذا استوى، هسه صعدت اشوفه، شوفوا سبحان الله، ماذا ارفلي البيضات سحبناهن. سبحان رب العالمين، هي قوة عمي، هو مو قوة. هسه هذا زين، هذا العمر خليني جوا ذني، لان ذاك الجو البلاط كبير، ما اعرف. انا شباب جاي اشيل بالبيض، جاي اشيله ما اخليه، بس هو سبحان الله هسه هاي البيضة والله العظيم يعني مخليها على مود يقفن على الفرخ. شوف هذا الفرخ مالته كبير، لا هذا كبير، انا مخلي هنا بيضة فاسدة اني ويا هذا الفرخ على مود تقف عليه. هذا بقده، والله ما ادري شباب شو اسوي انسان. هذا شنو هذا؟ هاي البيضة شنو؟ هسه انتبهت باعوا، هاي القديمة كلش، هذا مكلش، ارفل مكلش، ما ادري هو ارفلي، هذا من قاره ارفلي بس مكلش شباب. شو اسوي هسه؟ لازم ادور بالفرخات. شنو هاي؟ شباب شنو الموضوع؟ والله ما ادري شباب، والله شو اسوي هسه يا الله. هذا التيدي هذا شوفوا ابو الفافون، حولته من هناك لانه لقيته كاتل لك الفرخ هذا، جاي تزق بيه التيدي، مو قام يزوف عليها وتريد الزوجة هي، لقيته مورم الفرخ خطيه. انا الحلال قلت لكم شلتها، لقيته كاتل هذا الفرخ. شوفوا، شوفوا وجهه خطيه، شوفوا وجهه، شوفوا شلون مورم وجهه من الكتل، من الدق، مورم هسه وجهه مورم. شوف فوخرته، قلت شو اسمه خليها تزقه المايه حتى هو ما يدخل للحله، وما اعرف شو اسوي هسه انا حاير. من فرخاتنا ما بيه شيء، هذا الفحل ما بيه شيء، وبعد ما ادري، ما اعرف شو اسوي، ما اعرف شو اسوي لهاي الفرخات. انا جاي اشيل البيضات شباب، والحلال شلتها هسه هاي جاي اشيل بالحلات هناك، وهذا فرخ ميت. تعلمنا. هلو هلو هلو، هاي قدامكم فاطس هذا ذاك اليوم صعدته، حل طبك مرض، انزل من شو اسمه. شوف اعوذ بالله من الشيطان، خوش كاتلاته كتلة حاساته هلس، طبك طوب. يلا استغفر الله ربي واتوب اليك. خلنا نعالج شغلة الارافل مع نطلع عن الافراخ. شوف شلون اداور، شوف شلون اسوي، ما ادري. لا ما عندنا شيء. ابقوا وياي شباب، ابقوا وياي. رجعت لكم شباب. هسه كبداية هذا خليته ويا هذا لان شوية العمر مقارب. والشغله الثانية بدلت الحلة هاي، خليت حله اكبر وجبت الارفل اللي جوا التاره. طلع طلع طلع، يلا فاتحكم الباب، طلع الله ياك. طبعا يعني خليت سوا، يعني تقريبا كان جوا التور اكبر، بس شو اسوي شباب؟ يعني ما اقدر على مود رجع التيدي حتى يزوج التيدي ونخلص من هاي السالفة. وذني هن ارافل ومخليني هنا أنا من يفتحن عيونهن جوا الارافل، بعد ما ادري. والفرخات واحد شوية اكبر من الثاني صايرات كلهن. هاي وخرت البيضة فاسدة، هاي ما عندهم تطلع. هذا اللي صار، ماشي، يعني تحويرات بسيطة. هذا خبرني هذا شو اسمه مكلش، نطلعها. هاي منتهية الحلة، معوجة ومنتهية، لازم شوفوا التيدي قبل راح للحلة. خليه يزوج التيدي، انا اريد اخليه يزوج التيدي لانه زايفة وخاف تزوج هذا الصيد. وانا اريد ازقها صراحة، اطلع تيادي يعني من عندها. خوش هم قوية، لا عندنا شيء نظيف يا شباب. رجعنا لكم شباب تحت التور، هاي كلها اريد احركها بالفافون ذاك جوا، حتى هذا الغريب وياي فره، حتى لو فره وحده. ها الرماني بعد صغير ما عندي مشكلة وياه. اي عافية عافية زبق، اي شوية حرك جنحك عافية. هذا هو راح يحط اول واحد، ما عندي مشكلة وياه. هذا يلا حط هذا ابن الضخم. تعال شوف وين راح. لا انت الحاط علينا ولا انت حاط على الجسم، ما ادري وين ولا، ما ادري وين لطخ. هاي كلها الطيور طارت. شوف الرصاصي بقى شرد راح غاب. هاي الفرخات كلها. تعال وين راح؟ شوف هذا الاسود وين راح، على حربنا باعوا. هم قاعدين لي، شوف ظلوا يلاعبوا له راح. الله مصيبة هذا الاسود والله. لا انت الخابط ويا خواتك، لا انت بديك حظ وما تحط. هسه هاي كلها شباب الفرخات زينة، شدت روحها شوية. ايه يلا اخبط ويا خواتك عافية. ما شاء الله علينا، اللهم صل على محمد وال محمد. كلها هسه سوى. هذا الفحل يدقدق، بس الرماني شوف وين حط. شوف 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 هذا الاسود، هذا ايش بيه هذا؟ خذ اثنين من الفرخات وراح هيك. ابقوا وياي شباب، ابقوا وياي. راح هذا الاسود. الفحل برا حط عندي واحد، والاسود اجى خبط ويا خواته. هذا هسه علقت الطيور، علقت انا ما اريد اتعلق. هسه شفتوا بس حركتها والله، بس حركتها ما خرعتها. هذا الاسود انا هذا الاسود كلش ما عاجبني، الطير جاي يمد وياخذ وياه الطيور، وانا هاي الشغلة ما احبها. يعني انت ابقى فوق انا ماكو مشكلة. هذا الاسود شوفوا، هذا حاط، هذا الفحل الغريب، الغريب احسن من عندي. الله يا الله، حط هذا اثنين عندنا هسه، الغريب وواحد من الفرخات. ليش علقت الطيور بالسماء؟ هذا الاسود، هذا شوفوا الاسود، هذا دق دق. تعال حط. هذا واحد من الفرخات همينه. شوف وين حط شباب الاسود، فوق حربنا، وذاك ده بروحه وراه ما حط هم زين. قام يفتر فوق اخوه ذاك، فوق الاسود يفتر، راح يحط يمه. هذا الرماني اجى، وهذا هذا هذا شو اسمه. يلا تعال حط، تعال. شمر له، شوفوا شمر له حربنا، شمر هذا الفرخ التار. مصيبة شباب، وحق أمة محمد مصيبة. تعال. اي تعال هسه، مو شوف الطيور ده حط. هذا شاف الطيور. اي تعال حط. هذا فوق ما يروح بعد. هذا شو ما نروح. شو ما نروح. نص السطح بخاط هذا. ظل عندنا ذاك حشاكم الاسود حاطه هناك. خوش. وباقي الفرخات شباب هذني خابطات سوا ما عنده شو يعني ما طول خابط انا ما عليش ما طول يلحق بامهاته هذا زين ما يخوف بس انت خوفك من اللي يفرد. ابقوا وياي الرصاصي راح بعد ضاع ما ينشاف. ابقوا وياي المقطع هم راح يطول. هاي شغله التور هي هيك. شباب هذا الطاير هذا اخو الاسود ابن الرصاصي، لان اللي حطن الخوات اللي هن بنات التيديه فرد من امهاته، وهذا شيء مو حلو ابد مو حلو. خوش بس هو ما طول فوقانه اقدر بلكت من ينص احططه الاعب له، لكن جاي يقص. زين هو هسه من دنه تقريبا لان هو مدشر هواي، بس جنحه شوفوا جنحه ما شاء الله عليه ما شاء الله. بس واحد هسه من الفرخات، باقي فرخاتنا ذني موجودات، واحد حاط هناك خش، واحد من الفرخات هذا ويا امهاته جاي يلحق بيها. زين ندمي وينك هذا؟ هذا اخو الاسود ابن الرصاصي هذا. شوفوا جناحه شلون خفيف شباب، صلوات على محمد. حرامات هيك طير يروح يعني حرامات. واضحه الفكره؟ هسه هو زين من ذل لان مدشر، بس انا رغم ذلك جاي الاعب له حتى يعرف اهله. جيد شاف، ترى انا اشوف حتى رقبته من يباوع بيها شباب، مو عبالكم يعني رقبته من يباوع بيها. شوف هذا يعني اعرفه شافنا. هذا راح يحط. ما قصريت وجزاك الله الف خير بطل. يلا حط. حط شباب. هذا اخو الاسود، اخو الاسود هذا ابن الرصاصي. هذا شوفوه بطل بطل. انتظر مقصوص شو يطير. هسه ما عندنا شيء كالعاده. الاسود بعده ما جاي، حاط هناك جوا حربي جوا. وذني ما علينا نشاطنا والرصاصي ذاك بكبد السماء. وابقوا وياي ولاصت علينا. هذا الشباب الاسود طبعا صعد لحربي، طلع على الطيور، قام يلاعب له لان هو فرخ ما نزل عنده، قام جاني هذا. يفتر فوق هاي زين مدشر الطير. ما تحوط يعني شلون؟ جاي يلعبوا له. ما اعرف ايش بيه؟ هسه مخارعينك احنا؟ حاكينك؟ تعال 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 حطش من روحك. ما اعرف شنو العله والله العظيم، ما اعرف شنو العله. يعني يلطخ على بيت وما يحط على الطيور فوقه جوا طيوره. شوفوا حط هناك، شوفوا وين حط على ذاك البيت. يلا ماكو مشكله، ابقوا وياي. هذا شباب ايش بيه هذا الطير؟ يعني يرقص على الستاره وما يحط. صديق كذي باع. ها تعال حط، شوف حاط على الجيران. ما شنو السالفه شباب؟ والله العظيم راح يخبلني هذا الطير. صدق كذب. يعني انا كل ما افتح كاميرا واصور وطير يفتر فوق انا وما يحط، حط على الجيران هسه. الرصاص نزل، يا الله، هو طيرته من طورت. رجعنا لكم شباب، هذا رجع طببت التور وعشيتها تحت الزواجل. وش شلت كم حله من الحمر، امشي مرتين ويا ذني الحلات، وزوج من هنا ذبيتني هنا حلات اثنين. وش ووقت ماكو، راح اعشي الطيور اللي هي الزواجل كلها، عشيت الطيور بس الزواجل راح اعشيها ونكمل لكم باكر اذا عندنا وقت. تحياتي. السلام عليكم. هسه استوني صعدتها اشيك الحمام، اجيت على الخانه. هسه هاي خانه كل شيء ما بيها، لا قرصات لا مرض لا شو اسمه، الاكل متوفر، الماي متوفر، الحني ميت. خلنا اراوكم اياه. هذا شباب، شوفوا هذا الاكل مالته، خير من الله، ظل بس واحد. يلا فدوه قلت لكم شباب، حتى انا اريد اضوجكم، لان هنا بيضات الحناني اثنين طاقات واثنينات الميتات، هذا واحد مكلب الثاني، شوفوهن، لان البيضات مال الحناني اللي زرقناهن جوا الزنقير. همينه فدوه. يلا لا بعد صفط فرخات صفط. اها يلا، هاي هي ماي ما عندها. شو شيك الماي عندي ظهر شوية بي، حتى احط لنا الماي شويه، اعطيتني اكل حتى اذا كان عندي الفرخات. عادي شباب، عادي دعتكم هذا هسه هيك عادي، يعني من هذا ما ضوجه صارت عندي عادي. زين رافل دخلت لها ماكو شيء. تحياتي لها، عندي شيء اضيف لكم شباب. ويانا بولنديه، هاي كانها زاجله. ها وين رحت؟ وين رحت؟ وين وين وين؟ لا، يوم طلعت قبر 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 قبر. ما كنت تفترين؟ كانت تفتر ويا الارافل، هيك الارافل هيك حركتها. يلا عادي، دنيا عصر عوداني. صعدت عشيت الحمر استوني وفتحت الارافل، قلت شوية تتحرك، واجت هاي بس حركت زي تجي جتي، بس ما حطت، حرامات. ابقوا وياي. السلام عليكم. استوني فتحت الباب وطيور تشالع، ما شاء الله عليها الارافل، الحمد لله والشكر كل الزينه. قبل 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 تريد تطير الطيور يسعد هاني، ما عندي مشكلة وياه. مهم قلت افتح الارافل شوية تتحرك، خوش حكي، واقول لكم صار ما صار حتى انهي المقطع لان طولت هواي طولت. عندنا وحده من الطواير اللي كمشناها اخر شيء، اجى راعيها وطيناه اياه، والفرخ اللي طلع الارفلي مات، ما صورت لانه صار محتوانا، بس هذا مات وذاك راح، وهاي طيته همينه ما له خلق والله، جاني طانه وصافه قال هاي مالتي، قلت له بخيرة تدلل، طيت اياه حمرة خوش. فقلت اقول لكم الارافل ما شاء الله عليها نعمه من الله، كل الزينة كل الزينه. هاي كلها طلعت هي، بقى لنا كم واحد يطلعن. هذا الفحل مالتنا اللي بترته واللي عالجت عيونه، نعمه من الله، فرخاته زينة الحمد لله والشكر، ماشي وما عندنا شيء. بس حبيت اقول لكم هذا الزنبور، لا هاي الطيرة فحل قاف، تعرفون الفحل اصلا بالزنابير؟ لا والله ذاك الفحل، هاي الطيرة طلعت ورا الفحل لانه ما مفتوح خطيه، فالطيور تتحرك بيها مشلعه الطيور. خوش هاي الطيرة كعكله، والجو شباب موت حر، يعني انا ما اقدر اصعد، يعني هسه الدنيا عصر صعدت، ما اعرف هسه راح اكمل المقطع ايش وقت ينزل على القناة هيجي وش حكي، فما عندي شيء اضيفه، قلت اقول لكم تحياتي لكم، مع الف سلامه.